تارك الصلاة، ماذا رأيت من الله حتى تعصيه؟ يا تارك الصلاة، ماذا حصلت من هذه الدنيا الفانية حتى تخسر الآخرة؟ لا تعتذر على ترك الصلاة بالسعي على رزقك، فبئس المال والله، وبئس الكسب والله الذي يصدك عن الصلاة. ويحك يا تارك الصلاة، صل قبل أن تقول عند موتك يا حسرة على ما فرطت في جنب الله. ويلك، صل قبل أن يحال بينك وبين الصلاة. ويلك، أما قرع سمعك هذه الآيات؟ ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين. بل قل لي بالله عليك يا تارك الصلاة، كيف ترتاح نفسك؟ بل كيف يطمئن قلبك وأنت قد قطعت هذه الصلة بينك وبين الله عز وجل؟